قلت له انا اللي بيحكي معك نص كلمة، مش كلمة، نص كلمة، تعال احكي معي له خيي. انا راسي تنكر. مرحبا شباب. قال ايه؟ هلا شو هذا؟ شو قصتك؟ شو مع مين على؟ لقيت انا مع اثنين بالحي هون. اف ايه مبين علي؟ شو مبين عليه؟ دعوستهم. دعوستهم وهيك مفجمين وتفجيم، شو هذا شو هذا؟ هلا طالوني بضربه، معلش مرق لنا اياها انت كمان. طالوك بضربه؟ إيه؟ منتفينك تنتيف ولا مين هول؟ دعوسوني عادي. مين هول يا عباس؟ اثنين جايين على الحي جداد، ابو حديد وابو جفصين. طب صرخ لنا صوت، شو ابو قول شيء واحكي كلمة. ليش خلوني اتفلحص؟ يخرب بيتهم، يخرب بيتهم، الايد هالقد عليهم. هيك مدعوسينك؟ شايف شو عاملين فيي؟ ليك؟ هلا لا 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 كبري، مين هن؟ خدني لعندهم. خلص يا خيي، شو بدك بالراحة؟ خدني لعندهم. ما خلق اللي بمد ايده على عباس. لك اسمع مني، ما خلق اللي بمد ايده على مين هن؟ وين هن؟ في حني هونيك على راس زاروب. وين؟ قرب لشوف. يا عم مشي لك في عاملين فيه؟ قرب لقلك، قرب لشوف شو بدهم يعملوا، بس قرب. قرب لقلك، قرب. ليك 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 ليك. قرب. قرب لقلك، قرب. لوين قرب؟ تعال. ما بيحبونا. يا حنة. مين؟ هول هن. مين هول هن؟ لك يا حني هول اثنين، ابو حديد وابو جفصين. مين ابو حديد؟ جايب اصحابك يا زمك؟ ايه؟ شو؟ جايب اصحابك؟ لشو هالجبان انت؟ انا ماني جبان. ها؟ منك جبان؟ لحظة، عشو نتعلي هول الاثنين؟ هول هن، هول هن. هول دعوسوك؟ لك هول هن. هول منتفينك؟ ايه هول هن. وليه هول بنات وليه؟ بنات بعينك وليه؟ نعم. عشان عم تطلع وتحكي انت كمان؟ لك هيدا تمك فك لك اياه، انا حنكك فكه. ها؟ انت جاي تاكل قتلي مرة ثانية وليه؟ انا ماني جاي اكل قتله. ست مين وليه؟ ست مين وليه انت كمان؟ تعال هون. حالك بدعوسك، قلت لكم بدعوسك. مين فكر حالك انت كمان؟ مين؟ مين وليه؟ عم تتمرجل؟ عم تتمرجل؟ يا بوليس. اي اي دخيلي. لا مرة ثانية. لك هيدي ايدك. لك هاي ايدك بكسرك. كم مرة بدي اعلمكم. مفكرين حالكم انه انتم رجال. طولي بالك. هيدي ايدك. هاي ايدي شو ليه؟ هاي ايدي شو؟ هاي ايدي شو؟ شو ايدي شو؟ الله. بعد بتعيدها وليه؟ لك هيدي ايدك. بعد بتعيدها؟ هيدي ايدك، اذا ما عم بتمديها بدي اكسر لك اياها. وليه قول pardon وليه؟ ما بقول pardon. قول pardon. ايدي بتمد ايدي. ما راح اقول pardon. لا كلمة. اذا بعد مرة بدي اشوفكم بالحي لدعوسكم، سامع؟ لحشت لها ايدك، قول pardon. Pardon pardon. يا دخيلي. بعتعيدها ولا بعتعيدها؟ بعد قص. بضربك. اسكت اسكت. قول pardon وليه؟ ولا pardon. بتعرفي تحمست عبالي اعمل مشكل. يلا تعي نعمل مشكل. يلا قلب من هون انت وياه، يلا. يلا فلوا من هون وليه؟ بس لو استحكمت فيها بس. استحكمت فيها ايه؟ خليني ابقى اشوفك بس، خليني ان شاء الله اشوفك شي نهار لحالك. بعدهم بعدهم. اخ قوم. بعدهم قوم. قوم لدعوسهم لك. قوم. وين هني؟ وين راحوا؟ وين راحوا؟ وين راحوا؟ لا.